اسمعوني كل زين، اسمعوني وفهموني. اريد اطفال، تشتروا لي اطفال، تخلقوا لي اطفال من جوا القاع، وخاصة ذولا اللي بامهم وابوهم مفصولين، ذولا يجون بسهولة، افتهمتوا؟ تخلقوا لي، تجيبوا لي، اريد رزق قوي، افتهمت لو لا؟ حاضر استاذي. اسمع انت، تروح تقعد الاطفال، خلي يروحون شغلهم. صار. يلا عين، لا تاخر. وانت واجبك تراقب لي الاطفال، خوف يطفرون منا منا، واضح؟ حاضر استاذي. نايمين نايمين الافنديه، مو عندك من تخشيراتون. ولك لك قوم قوم يلا للشغل، يلا قوموا، قوم قوم للشغل، يلا يلا تحرك تحرك، يلا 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 تحرك، يلا يلا اطلع قدامي، تحرك، يلا يلا تحرك. استاذي جابهم الولد. اسمعوني بابا كل زين، اريد من كل واحد 50,000 يجيب لي، افتهمتوا لو لا؟ تبوقون تسلبون ما اعرف اني، تجيبوا لي من كل واحد 50. يلا كلنا نروح على شغله. يلا قدامي يلا. استاذي انا راح اروح وراء اراقبهم. انت مهنتك تراقبهم. حاضر استاذي. يلا عينك عليهم. استاذي جيتك. بشير جو تعالوا. ايش قد حصلت؟ 55 استاذ. اي عافية بالسبع، يلا طب ارتاح. تعال ايش قد؟ 30 استاذ. ولك شنو 30؟ ايش قلت لك اني؟ مو قلت لك 50,000؟ ادب سز، يلا امشي طب. انت يا عافية بالسبع بطل. انت 40. 40؟ ليش مقصر ولك؟ مو قلت لك 50؟ ادب سز، امشي. ها استاذي كنت اراقب بيهم واحد واحد، عاشت ايديهم خوش يشتغلون، لا راحوا هيش ولا هيش. بطل عاشت ايدك. يلا سيدي. يلا شوف. بشرو دبرتوا الاطفال؟ وين الاطفال اللي قلت لكم عليهم؟ استاذي جاي ندور لك وما زال البحث مستمر. عافية عليك. استاذي لقيت لك اثنين اطفال توب، وامهم وابوهم منفصلين، والاطفال ضالين دايحين بالشوارع. ان شاء الله هاليومين نجيبهم لك. عافية عليك ملعون، شغلك حلو. تدلل استاذي. اسمع وليدي سيف. ها استاذي. تروح تقعد الاطفال توديهم شغلهم، يلا. صار. وانت ولد. ها استاذي. الحق سيف. حاضر استاذي. وعينك مثل ما وصيت. حاضر. اي نايمين، هنيالي هنيالي لو اشبع نوم مثلكم. ولك يلا يلا كل واحد على شغله. ولك قوم كل واحد على شغله، يلا يلا قوموا، يلا بسرعة، يلا يلا تحرك تحرك تحرك، يلا يلا قدامي، يلا.